مساء الفل عليكم يا حلوين. داخلين على رمضان وعايزين افكار لحاجات حلوة كل يوم. تعالوا نعمل احلى صينية قرع عسلي بالبشاميل، حاجة كده في منتهى اللذاذة، بتتاكل ساقعة وسخنة. يلا بينا نشوف هنعملها مع بعض ازاي. انا هند ودي قناتي، ويلا بينا نبدأ الوصفة. معايا كيلو من القرع، قطعته مكعبات كبيرة وحطيت عليهم نص كوباية سكر وعود قرفة خشب وكيس فانيليا. ما بضيفش عليه اي مية خالص. هحط القرع على النار وهسيبه لغاية لما يستوي. دلوقتي هنعمل البشاميل. معايا 3 معالق كبار زبدة، هسيبهم يسيحوا على النار وهضيف عليهم 3 معالق كبار دقيق. هقلبهم كويس مع بعض. هنزل عليهم بلتر لبن وهنفضل نقلب كويس لحد ما يبقى بشاميل خفيف زي كده. بطفي النار وبضيف 3 معالق كبار سكر على حسب رغبتكم، ممكن تزودوا ممكن تقللوا. معلقة فانيليا سايلة صغيرة. وهنا يا جماعة بنضيف احلى حاجة، معلقتين كبار كريم شانتيه ومعلقتين كبار قشطة بلدي، بينقلوا طعم البشاميل في حتة تانية خالص، بيكون كريمي وناعم وطعمه وريحته حلوة قوي. هنا البشاميل كان خلص والقرع كان خلص، طلعته ببولة وهبتدي اهرسه هرس خشن. هنا هضيف عليه 3 معالق كبار من البشاميل. هحط خليط القرع اللي هرسته في بايركس او اي طواجن بتدخل الفرن عندنا. بعد كده هنزل بكل كمية البشاميل اللي معايا، هوزعه كويس وهحط على الوش قطع قشطة بلدي صغيرة بتتحمر وبتدي لون حلو قوي. بس كده، وبدخله الفرن لغاية لما الوش يتحمر وبخرجه، بسيبه يهدى خالص وبنقدمه. شايفين المنظر فظيع؟ اتمنى تجربوه، ان شاء الله يعجبكم وبألف هنا. لو عجبكم الفيديو متنسوش تعملوا اشتراك للقناة ولايك وشير للفيديو وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكوا اشعار بكل وصفاتي، واشوفكم بخير في فيديو جديد.